فاطمة مش ماشية معايا حكاية الجوهرة والدرة المكنونة دي. انت يا فاطمة اغلى من الجوهرة واشجع من الدرة، وحتى انا مش عارف معنى كلمة الدرة. انت يا فاطمة اغلى ما ماسك في ايدي تحويشتي وعرجي واكتر من كل كنوز الدنيا، والمسألة في الجول مع فاطمة مش محتاجة كلام. يعني لو قلتلك جوهر هتقولي حراجي معزت وزادت، انت عارفة حراجي وعارفة مقدارك. انا ربنا جابني الدنيا من غير ورث واداني منابي فيك، وما طالب منه غير بس يبارك فيكي ويديني الجهد في درعيني اقدف بيكي. ما اقدرش اعكس في طريق الا بيكي. ان مالت بيا الدنيا اتك عليكي تسندني ايديكي، فمنين جوهرة ولا مية حينوروا زي عينيك المليانين طيبة وحنية في ليالية. والواد عيد واخد منك طيبتك وعينيكي وحمو الجهد، اترجل قبل ما يبقى ولد زي بقية الولد. العلم يا فاطمة العلم، العلم ده أمره غريب، دماغات زي الدماغات اللي في جبلاية الفار، لا عين زايدة ولا ودن لكن بتسوي الأعجيب. ده احنا بس الليل لما بيجينا الجبلاية بنخاف، لكن دول الدنيا فروسهم محسوبة محسوبة صحيح. وهو يا فاطمة لولا عارفين ان الدلاميت ياخد الجبل وينزل كانوا عملوا الدلاميت، حاسبين الدنيا العفاريت. اه بس يا فاطمة لو كنت تعلم. سمعت في شي اسمه الونش اهدي مثلا، ما كان لليها ايد ولا وش، لكن عالية يا فاطمة وبكرش، ركبها راجل زي ما يحودها تحود. اهدي لوحديها ترفع عربية قطر الفوق وتوديها مكان تاني. طب عربية القطر يا فاطمة كام ميت راجل برضو ما تقدرش تعتقها، هو بخطاف كده زي الشرشرة يرفعها. والدماغات دي برضو كانت تعمل ونش لولا انها عارفة انه حيشيل عربية القطر. وكثير في الجوابات بتقول يا فاطمة الغربة الغربة الغربة. ايه هي الغربة يا فاطمة؟ وميتى يبقى الواحد منينا في غربة لما يسيب بلده؟ الواحد بلده الحتة اللي بيغواها، بيته الفرشة اللي عينه تنعس جواها، مش يامنا بقنديل متجوزة حفن العطار؟ مش دي حكاية يا فاطمة قرياها انت وحفظاها؟ مش قاسمين لا الفرش ولا اللقمة، مش ضايقين ايامهم بلسانهم وجنوبهم في الليل بتبات تتقلب؟ اهد الغربة يا فاطمة. جبلاية الفار بلده وبلد جده، وده بيت والده لكن متغرف فيه، وانا هنا عارف اسوان. لولا القلب اللي لما افتكرك زي حمامة مدبوحة يرفرف كنت ما فكرش في مطرح تاني، وما فيش في الدنيا غير جبلاية الفار اللي معنداني، علشان فيها عيد وعزيزه وفطاني. جبلاية الفار بيكم فكراني، وتقول لي ميتة حتاجي يا حراجي، وارد ورا الشوق الرامح على البيت. صحيح ميتة يا حراجي راح تاجي، انا متشوق صح يا فاطمة، لكن دلوقتي سبيني زي اللي في قلبي حتى مصلوخة، مش عاوز اطولها المية قبل ما تبرد وتطيب. وما تتضايقيش مني يا فاطمة لو قلتلك حتى لو ادوني اجازة مش رح اجي، وسلامي وشوقي المش طايق ناره زوجك لصدحرج. رك كلامي في راسك وجاوبني، اهو مش عارف ليلة مبارح لفت بيا الجبلاي، ان كان فيه مطرح انا مش عاوزة الا كسرتي وغطاي. دلوقت اللي بننضخها هنا يا حراجي ما راح تقدرش تخليني انضخها هناك، يبقى خدنا معاه. مش عارف ليلة مبارح تعبتني وبايت عيان، انا واخداك علشان لما امد ايدي القاك جنبي ملقاكش هناك. حتقول مال فاطمة، فاطمة زهقانة،
يوم فرحانة ويوم زعلانة ويوم قلقانة، احنا واخدينك احراج عشان تبقى معانا وعشان نبقى معاك، يا تاخدنا معاك يا حراجي يا ترجع تقعد في البيت ده معانا. البيت كده زي ما يكون بيجي واسع وحطانه وطولانه، مش عاوزين سد، اهو لسه يومين قاعدة تباها بالسد وبيت قدام الناس، لكن والله ما ضيعنا الفهز، حتضيعنا الغيبة يا حراجي، الغيبة تخلي الناس تنسى الناس، كل ما اقول لك مشتاقي بتبعد. ده انا حتى ساعات اتحدث مع نفسي واقول كتر خيره اللي فاكرني وبيبعت لنا جوابات، جواباتك مليانة شوق، لكن مش طيلاك يا حراجي، البعد خانقني زي الطوق، لولا معيد طول اليوم بيودود جنبي في قراية اللوح، كانت الدنيا تقفل من كل جنوبها. مش عاوزة فلوس، ارجع ارجع واغمس في تراب البيت، لكن عارفاك مش راجع يا حراجي، عارفاك عارفاك منكوت في ترابها زي الشجرة هناك، يبقى الأحسن خدنا معاه. الضلمة بقت في الليل بتسود قوي يا حراجي، وانت مش راح تاج، وانا مش عارفة اسوي ايه فيك، ربنا يهديك. طب شوف لي حل الاحسن من ليلة امبارح زي ما كنت دلق في نقشيش بحر انخل، مش طايق امشي في الدار وحاسة كأني مخنوقة وعقلي من دار. زوجتك فاطمة احمد عبد الغفار جبلة الفاطمة.